إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناة الطيور. موضوع اليوم سيكون حول طيور البنغالي فينش، وذكر الشروط التي وجب تطبيقها لتنجح في تزاوج هذه الطيور وإنتاج بكل سهولة. لا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل الإشعارات. تعتبر طيور البنغالي فينش تربيتها مشابهة تقريبا لتربية طيور الزبرة، فالإنتاج منها يكون سهلا نوعا ما إذ طبقت بعض الشروط الأساسية لكي تتزاوج هذه الطيور بكل سهولة وتنتج عندك. أول شرط، يجب أن تتأكد بأن لديك ذكر وأنثى. وهنا المشكل، فالكثير من يشتري زوج البنغالي فينش إما يشتري ذكرين أو أنثتين، لأن التفريق بين جنس هذه الطيور صعب. لا يوجد أي عامل نستطيع من خلاله تحديد إذ كان ذكر أو أنثى، تحديد الجنس. الشيء الوحيد الذي يمكننا من خلاله تحديد الجنس وهو تغريد الذكر. نقوم بفصل الذكر عن الأنثى، كل واحد في قفص، ومن يغرد هو الذكر. الأنثى لا تغرد، الذكر يقوم بتغريد طويل. هذا الشرط الأول، يجب دائما أن تتأكد بأن لديك ذكر وأنثى. الشرط الثاني، يجب أن تتأكد بأن زوج البنغالي فينش الذي اشتريته جاهز للتزاوج، وعمر جهوزية طائر البنغالي فينش منذ الفقس 5 أشهر. حين يبلغ 5 أشهر يصبح طائر البنغالي فينش جاهز للتزاوج، وأحسن سن لتزويج هذه الطيور 7 أشهر للحصول على إنتاج جيد. الشرط الثالث، لا تشتري زوج البنغالي فينش كبير في السن، لأن الأزواج الكبيرة في السن تكون قليلة الإنتاج، وفي بعض الأحيان تكون عديمة الإنتاج. يعني تجد الذكر لا يلقح الأنثى، إما يخرج بيض غير مخصب، وإما الأنثى لا تضع البيض أو تضع بيضتين على الأكثر لأنهم كبروا في السن. كيف نعرف بأن الطيور كبيرة في السن؟ ترى منقار الطائرين به قشور بيضاء، يعني متقشر، وترى أرجل الطيور فيها حراشف بيضاء. هنا تعرف بأن الطيور كبيرة في السن وتتجنبها. وأيضا ينصح بشراء ذكر من جهة وأنثى من جهة، يعني في بعض المرات تشتري زوج من قفص واحد عند البائع ويكون هذا الزوج إخوة. هنا ستحدث لك مشاكل عند التزاوج، إما تموت الفراخ داخل البيضة، إما تخرج الفراخ مشوهة. يعني دائما نشتري ذكر من جهة وأنثى من جهة كأحسن طريقة لتفادي شراء إخوة والأقارب. الشرط الرابع، اختيار المكان المناسب لوضع القفص واختيار القفص المناسب. المكان من أهم الأشياء لنجاح عملية التزاوج، إذ وجب اختيار المكان الهادئ والمستقر والذي ليس به إزعاج وضجيج، لأن الطيور عندما تحس بالأمان ستتزاوج بسرعة وستبيض بسرعة. والمكان نختاروه قبل التزاوج، لأننا بعد وضع القفص في هذا المكان لا نقوم بتغيير مكان القفص. من بين الأخطاء التزاوج عند المربين وهي تغيير مكان القفص. الطائر يعتاد على المكان واحد لكي يبيض فيه وينتج بكل راحة وأمان. أمر آخر هو اختيار القفص المناسب. طبعا كلما كان القفص كبير كلما كان الإنتاج جيد ومريح للطيور. فطيور البنغالي فينش تفضل الأقفاص التي تكون على شكل مستطيل، ويجب عدم مراقبة الزوج ومراقبة القفص عدة مرات في اليوم،
لأنك إذ قمت بإزعاج الطيور في كثير من المرات، هنا الزوج لن يحس بالأمان ولن يتزاوج ولن يبيض. الشرط الخامس: اختيار العش المناسب ومواد التعشيش المناسبة لطيور البنغالي فينش. طبعا من بين الأعشاش المفضلة كما تلاحظ في الفيديو العش الخشبي الذي يعلق خارج القفص، أو العش البلاستيكي الذي يعلق خارج القفص. طبعا يمكن استخدام أعشاش مثل أعشاش الزيبرا التي تكون مغلقة وتوضع في داخل القفص، ولكن من الأحسن وضع الأعشاش التي تعلق خارج القفص. يوجد العش الخشبي ويوجد العش البلاستيكي. سأترك لكم الصور لتشاهدوا نوع هذه الأعشاش. بالنسبة لمواد التعشيش يفضل تقديم خيوط الخيش لأنها تعتبر من أحسن مواد التعشيش عند البنغالي فينش. نتجنب تقديم القطن لأن القطن يلتصق به البيض أثناء وضعه من طرف الأنثى ويفسد البيض، وأيضا يساعد القطن في تكاثر الفاش داخل العش، لذا نتجنب إعطائهم القطن. الشرط السادس: التغذية الجيدة والتي تحتوي على جميع الفيتامينات والكالسيوم لنجاح عملية التزاوج. طبعا تعتبر التغذية من أحد أهم العوامل الرئيسية لإنتاج وتزاوج الطيور. نقدم البيض المسلوق به بالقشرة مرتين في الأسبوع، ونقدم الخضروات والفواكه مرتين في الأسبوع مع التنويع. وأيضا بالنسبة للكالسيوم والذي هو ضروري خاصة للأنثى لتكوين عنقود البيض ولا تحدث أي مشاكل عند وضع البيض، يجب توفر عظم الحبار أو عظم السيبيا في القفص على مدار السنة، أمر ضروري للإنتاج. ملاحظة مهمة لنجاح عملية التزاوج: عند شرائك للذكر والأنثى في البداية لا تقوم بإطلاقهم معا مباشرة، يجب الفصل بينهم بالحاجز لتوالف الزوج لمدة أسبوع ثم تطلقهم مع بعض. هذه العملية تعتبر من أحد العوامل لنجاح عملية التزاوج. أتمنى أن الفيديو أعجبكم، والسلام عليكم.